أنا حسيبه هنا، عارفة إن المكان مش مناسب لي. لكن مدرستنا هنا ما فيهاش مكان. هاخده من هنا أول ما ألاقي مدرسة مناسبة لي. دي كل أوراقه الطبية، ودي أدويته، وده تقرير الدكتور الأخير. كل حاجة موجودة في الشنطة دي. تمام، امضي هنا لو سمحتي. ماريا، انتي هنا بتعملي ايه؟ يلا روحي العبي مع أصحابك. يا ولاد اسمعوني، الولد ده صاحبكم الجديد. زي ما انتم شايفين هو مختلف عنكم شوية، لكن كلكم هتحبوه وهتكونوا أصحابه، مش كده؟ يلا بينا نبدأ الدرس. اتكلمنا امبارح عن أهمية الفصلة. ممكن الفصلة تغير معنى الجملة تماما. هسيبك هنا تستمتع بالشمس وهجيلك كمان شوية. ماريا، انت رايحة فين؟ أهلا، اسمك ايه؟ أنا اسمي ماريا. أهلا بيك في مدرستنا. انت مش بتعرف تمشي ولا حتى تتكلم، ما تعرفش تعمل حاجة، وبعدين انت غريب شوية. بص عليا، الموضوع سهل قوي. لو عايز ترفع ايدك اعمل كده هتترفع، لو عايز تتكلم حرك شفايفك اهلا وسهلا، بس كده سهلة خالص. ماريا، يلا بينا. طب هتعمل ايه لو عايز تهرش؟ هتهرش ازاي في دراعك؟ لما بكون عايزة اهرش في دراعي مش بستحمل. وبعدين يا ماريا هتعملي ايه؟ عايز تلعب لعبة نط الحبل؟ لعبة حلوة قوي، تلعب؟ بنت غريبة ماريا دي. عرفت ايه المشكلة؟ انت بتحب تلعب كورة. مهاجم الفريق يستعد للتسديد، إنه هدف البطولة، ولكن حارس المرمى هو الأفضل على الإطلاق. تسديدة رائعة على يمين حارس المرمى. وجول وجول وجول. لاعب صاحب الكرة الذهبية يحرز هدف ولا أروع. جول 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 جول. غريبة قوي ماريا دي. ميس، ممكن أنا اللي أخرجه؟ اتفضلي يا جميلة. كيلو بامية، كيلو كيلو بامية، القطة القطة العمية سرقت قميصي. كان يا مكان، كان في أميرة جميلة اسمها سندريلا. 1 2 1 2 1 2. أيها القبطان، أنقذ الأميرة. ساعدني أيها القبطان، فأنت وحدك تستطيع إنقاذي. أنا اللي خطفت الأميرة ومش هخليك تنقذها. وعاشت الأميرة والأمير في تبات ونبات. 7 8 9. أجي ولا لسه؟ 7 8 9. أجي ولا لسه؟
تاكلوا مع بعض. تعرف في بلاد بتاكل النمل، تخيل، بس احنا طبعا مش هناكله. ماريا، مش هينفع تلعبوا مع بعض برا النهاردة. بص عليه تعبان قوي، ممكن تقعدي معاه لو عايزة. مالك، مش عايز تلعب معايا النهارده ولا ايه؟ لا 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 لا. ايوه، بدأ يمشي. انا اشطر مدرسة في الدنيا. دخل جول، اكيد دخل جول. ما كناش عارفين انه تعبان قوي كده. الحمد لله انه حصل له كده وهو نايم ومشي بسلام. مش عارفة اقولك ايه، ولا حتى اقول لزمايله ايه، وبالذات ماريا كانت متقربة منه جدا. عارفة اني كانت قريبة منه. هاخد حاجته في اقرب وقت ممكن. انا اسفة اني سببتلكوا في الوجع ده. صباح الخير يا ولاد، انا ماريا مدرستكم الجديدة.